بتخلّي جسمهم ممشوق ومضبوط، ما هي وبعدين فتشنا وراك لقينا في أجهزة مش عند أي حد بسهولة، مضبوط. إيه اللي بيحصل يا ما هي دكتور؟ دي النقطة، إمم. يعني أنتِ ممكن تبقي عندِك سمنة أو زيادة في الوزن بس تعالجيها غلط، أو البداية بتاعتِك تبقى غير مضبوطة. أوكي. عشان كده دايمًا بنقول البدايات هي اللي بتعمل النهايات. صح. عشان كده لمّا الشخص بيبقى عنده سمنة لازم يتشخّص صح، لازم تعرفي هل هو عنده سمنة كلية والّا هل عنده سمنة كلية وسمنة موضعية والّا هو عنده سمنة موضعية فقط. إمم. يعني ممكن شخص ييجي عنده مثلًا 5 كيلو 6 كيلو بس هم مضايقينه، بس هم ال5 6 كيلو جايين في مكان معين، آه. ده نقول عليه سمنة موضعية بس. حلو. طيب في واحد تاني عنده سمنة زيادة في الوزن مثلًا 20 كيلو بس عنده مثلًا منطقة البطن ومنطقة الأرداف فيها زيادة، إمم. فده عنده الاتنين. في واحد تاني بيبقى عنده سمنة كلية جسمه كله توزيع الدهون متوزع عليه بشكل كامل، فبالتالي ده بنقول عليه سمنة كلية بس وبنصبر عليه لحد ما يظهر عليه سمنة موضعية. إمم. يبقى تشخيص الحالات إمم. بيبقى مهم، إنِّك تعرفي المشكلة بتاعة المريض دي إيه. طيب في شخص تاني بيبقى عنده السمنة نتيجة إن هو الدهون كتير جدًا أكتر من العضلات، وده بنظهره في أول مرة بحاجة اسمها جهاز الإنبادي أو اللي بيقيس مؤشر كتلة الجسم، وبيحدد نسبة الدهون قد إيه، نسبة المَيّة، نسبة العضلات، وبنحدد المشاكل اللي عندنا، أوكي. وعلى أساسه نبدأ نحط البرنامج اللي هنشتغل عليه. إمم.